لاعب مغربي صفقة برشلونة الجديدة. تشافي يختار سفيان مرابط. افادت موندو ديبورتيفو الاسبانية بان تشافي وقع اختياره على لاعب فيورنتينا سفيان مرابط من اجل تدعيم مركز خط الوسط الصيف المقبل. برشلونة اعاد اهتماماته تاني بالمغربي سفيان مرابط واللي ارتبط بيه بعد تألقه في كأس العالم قطر 2022، وكان اللاعب بالفعل على بعد خطوة ان هو ينتقل الى برشلونة. الصفقة هتيجي في ظل عدم وضوح موقف بوسكيتس وفرانك كيسيه من الاستمرار، وكمان علشان سعره افضل منهم شوية، وده هينفع النادي جدا ماديا. انا شخصيا اتمنى الصفقه دي تتم جدا. فهل ممكن نشوف سفيان مرابط فعلا في برشلونه؟ التاكيدات تتواصل بخصوص ميسي والهلال السعودي بعد ما كشفت صحيفه عكاظ موعد وصول ليونيل ميسي للاعلان الرسمي له كلاعب للهلال. اكدت عده مصادر مختلفه حدوث الصفقه في الصيف المقبل. فابريزيو رومانو مثلا اوضح ان العقد تم عرضه من قبل الهلال بالفعل على ميسي مقابل حصوله على مبلغ يصل ل 400 مليون يورو، وده في العام الواحد. مبلغ فلكي فعلا. صحيفه تلجراف والجارديان اكدوا المعلومه برضه، ولكن مع اختلاف طفيف في المبلغ المعروض. اوضحت صحيفه الجارديان ان انتر ميامي الامريكي هو كمان لم يفقد الامل في ضم ميسي الموسم المقبل. فهل ممكن تحصل وميسي يمضي للهلال السعودي؟ باريس سان جيرمان بيعزز قوات الامن عند بيت نيمار وميسي بعد الانتقادات الكبيره جدا اللي تعرض ليها نيمار وميسي، واللي تجمع مجموعه من الالتراس وحملوا لافتات مسيئه وسبوا النجمين ميسي ونيمار بافظع الشتايم. افادت وكاله الانباء الفرنسيه بان باريس سان جيرمان قرر تعزيز قوات الامن حول منزلي النجمين بالتنسيق مع الشرطه، وكمان احاطوا مقر تدريبات النادي بقوه امنيه تحسبا لغضب الجمهور. بس اللي انا وانت اكيد هنتفق عليه يا ابو الكباتن ان ميسي ونيمار خارج باريس سان جيرمان الموسم اللي جاي. فهل تتوقع ميسي هيروح برشلونه ولا هيروح الهلال السعودي؟ برساله تهنئه خبيثه، يوفنتوس يرفض نسيان العداوه مع نابولي. رغم ان العلاقه بين الناديين مش في افضل حالتها، الا ان نادي يوفنتوس قرر توجيه التهنئه الى نابولي على الفوز بالدوري الايطالي. يستاهلوا الدوري الصراحه، ما فيهاش كلام. كتير من الانديه قامت بتهنئه نابولي على حصد الدوري، ولكن رساله يوفنتوس على وجه التحديد كانت مثيره للاهتمام شويه. وقال الحساب الرسمي للسيده العجوزه على موقع تويتر: بالنظر الى العديد من الاطراءات التي تلقيناها على مر السنين، لا يسعنا الا ان نقوم بتهنئه نابولي بفوزه بلقب الدوري الايطالي للمره الثالثه. بتيجي طبعا التغريده للسخريه من عدم حصول يوفنتوس على اي تهنئه خلال فتره سيطرته المحلي على لقب الدوري الايطالي واللي انتهت في سنه 2020. مش سهل يوفنتوس ده برضه. المنافسه حاليا في الدوري الايطالي بتنحصر على التاهل لدوري ابطال اوروبا ما بين لاتسيو ويوفنتوس وانتر واتلانتا وميلان وروما. فهل تتوقع ابو الكباتن هيكون مين الفرق الثلاثه اللي بعد نابولي هيضمنوا التاهل لدوري ابطال اوروبا؟ لولا الراجل ده الاهلي ما كانش توج بالسوبر. لولا اداؤه وتصدياته كان زمان بيراميدز يتقدم في النتيجه، ولولا اداؤه الممتاز برضه كان بيراميدز ممكن يتعادل مع الاهلي. هو رجل المباراه بدون منازع من وجهه نظري. محمد الشناوي قدم واحده من افضل مبارياته مع النادي الاهلي علشان نقول رسميا الاهلي بيتوج بكاس السوبر المصري للمره ال13 في تاريخه، والمره الثانيه على التوالي بعد الفوز على بيراميدز 1-0. استمتعنا فعلا بمباراه تليق بالكره المصريه، واتمنى من كل قلبي ان الكره المصريه ترجع لمكانتها تاني. فهل تتوقع ابو الكباتن الاهلي يعبر الترجي التونسي في دوري ابطال افريقيا؟ الايطالي مالديني والاسباني سيرجيو راموس والهولندي فيرجيل فان دايك والاسباني كارلوس بيول. لو انت ابو الكباتن المدرب، طبعا انت لازم تكون شخصيتك قويه كمدرب علشان تعرف تتعامل مع النجوم دي. مطلوب منك يا ابو الكباتن تبدا ب2 اساسي وتحط واحد دك وتبيع لاعب فيهم وبس كده. شكرا ليكم جدا على المشاهده. اوعى تنسى اللايك والفولو والاشتراك علشان يوصلك كل الاخبار الجديده، واشوفكم الحلقه الجايه.